4500 درهم. 4500 درهم. قرميط خريشات جات 3000 درهم. لا، عندي اختي قرميط خريشات جهد 1700 درهم، هو اللي عندي كبير كاع. السلام عليكم، معك سناء من اسبانيا. مرحبا اختي سناء، وريني براسلي بلديين. مرحبا اختي، خليك معايا انا نبينهم. مرحبا الف مرحبا. كاين هذا البنات كيدير 4500 درهم، 450 الاورو. خاتم رافينيتي كاين اختي. مرحبا. كيدير 2000 درهم، ياك 2000 درهم عزتك الخاتم. 2100 درهم راه ندوزو لها. سلام خواتم ديال الاكس و الدومي دوا. لا والو اختي، لا دومي دوا لا اكس، عندي براسلي ديال الاكس واخا. مرحبا كاينين. 4500 درهم هذا البنات. 450 ديال الاورو كيجي رائع. الله يكبر بك اختي التازيات، هادشي زوين تبارك الله. الله يكبر بك لاله جوديه. اميره زوجي كاين خاتم كلو، كاين اختي خاتم كلو موجود. 4500 درهم هذا البنات. 450 الاورو رائعه البنات، كيجي رائع. اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب. مرحبا. دابا براسليات اللي قدامك وريهم لي وقول لي الثمن. مرحبا اختي هاجر، منين غنوصلهم غادي ندوزهم، خليك معايا. مرحبا والف مرحبا. درت البارطاج، واش طلعت لك اخويا ياسمين؟ واخا اختي، مرحبا والف مرحبا. راه كلشي راه عزيز مكلف بالناس ديال البارطاج، هو اللي مكلف بالقرعه، هو اللي مكلف بكلشي. الناس اللي كيبارطاجيو راه كلشي مقيدين عنده. نازيها انت اختي، مرحبا الف مرحبا، شكرا الله يكبر بك. هذا البنات 4500 درهم. 450 الاورو. 450 الاورو. طلعوا اللايف البنات، انا ما كترشق لي حتى كندوز ال1000 عاد كنكون ناشط. مني ندوز ال1000 عاد كنكون ناشط. براسليات بشحال دوك البراسليات؟ واحد صفر واحد ابيض. انا اختي غندوزهم لكم البراسليات، يخليكم معايا غندوز لكم كلشي. مرحبا والف مرحبا. داليدا شكرا بزاف على البارطاج، الله يكبر بك، شكرا جزيلا الله يحفظك. براسلي اكس عافاك كاين. مرحبا ندوزو لكم. عندي ثلاثه البراسليات انا غندوزهم. مرحبا والف مرحبا. كاين هاد الخاتمه البنات رائع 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 رائع، غزال فن سامبل ديال الدياغولد. هذا البنات شي حاجه رائعه، فيها هادو احمر وهادو صفر، شي حاجه رائعه البنات. هذا كيدير 6000 درهم. 6000 درهم هذا البنات، كيدير 600 ديال الاورو. 6000 ديال الاورو هذا. 600 ديال الاورو. 6000 درهم. واش دوزتي خوات من الزواج؟ لا مازال اختي اميرها عاد غندوز. مرحبا. زين، حنا كاينين في مدينه مكناس برج مولاي عمر. كاين براسلي جات 7000 درهم. مرحبا. جبدنا على داك البراسليات المخرمين، وجبدنا داك هذوك البراسليات ديال الوحدات، واحد راه 7000 درهم واحد بيع، وداك البراسلي الاخر هذا البنات 6000 درهم اللي هي 600 الاورو، 120000 ريال البنات. شوف كلشي كاين، يخليكم معايا. كاين خواتم بالزواج، خواتم عاديين، براسليات بلديين، براسليات روميين، قرميطات الخريشات، لي زونسومبل، لي كولي، كلشي كاين. الحلقات، يصبروا معايا غندوز لكم كلشي، وبارطاجيو معايا وبقاو معايا في اللايف. طلعوا اللايف وانا معكم ان شاء الله تندوزوا كلشي ان شاء الله باذن الله. مرحبا والف مرحبا. هذا البنات 6000 درهم اللي هي 600 الاورو، شي حاجه رائعه ما شاء الله. اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا الف مرحبا البنات. كاين هذا الخاتم هذا حتى هو غزاله البنات، رائع ما شاء الله، فنيون غزيول صحيح. هادو كلهم شاكرين راسهم البنات بلا ما نشكرهم لكم انا، شي حاجه رائعه ما شاء الله. هذا كيدير 3500 درهم اللي هي 70000 ريال. الجرام 400 درهم دابا، 400 درهم. هنا مدينه سيدي اميره في مدينه مكناس برج مولاي عمر. شكرا اختي ناجيه الله يكبر بك. 3500 درهم هذا البنات اللي هي 350 الاورو اللي هي 70000 ريال. اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب. ومرحبا الف مرحبا البنات. كاين هذا البنات هو رائع بحال هكا اللي دوز فيه 5، هذا فيه غير 3 ولكن رائع البنات، زويونه البنات. خاتم الويزان لا ما كاينش اختي، ان شاء الله يدوز الكونفينمون غادي نجيبهم ان شاء الله. لا عندنا عيار 18 اختي، المغرب فيه غير عيار 18 المغرب كامل. هذا البنات كيدير 5200 درهم اللي هي 520 ديال الاورو. 5200 درهم اللي هي 520 ديال الاورو اللي هي 104000 ريال. كيجي رائع البنات ما شاء الله. خاتم الفن ديال العظمه، فن البنات انتم كتشوفوا كيجي في اليد رائع البنات، شي حاجه ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. 5200 درهم اللي هي 520 ديال الاورو. اللي بغاتو البنات دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا والف مرحبا البنات. اللي بغات شي حاجه دير لها سكرين عافاكم وتواصلوا معايا سير واتساب. ومرحبا الف مرحبا. دوزكم خويتمات ندوزكم شويه د المارياج عاول
ونمشيو لكم هكا شويه ايطاب بار ايطاب باش حتى وحده ما يبقى فيها الحال. ندوز لكم هاد خاتم المارياج البنات، شي حاجه رائعه، كيدير 3050 درهم ليا 61000 ريال، 3500 درهم. بارطاجيوها البنات في لي جروب، انفيتيو لي زامي ديالكم يشوفوا هاد الخيرات. وفي الاخر ديال اللايف كاين معنا جوج فائزات ان شاء الله باذن الله، وحده اللي عندها اكبر عدد البارطاج، وحده من الكلينات ديالنا العزازات. مرحبا والف مرحبا. هذا البنات 3050 درهم، 3050 درهم اللي هي 61000 ريال، 61000 ريال، 305 ديال الاورو. كيجي غزال البنات صحيح، الدور ديالو ما شاء الله تبارك الله، شي حاجه زوينه البنات، اللهم يسر ولا تعسر. اللي بغات شي حاجه دير لها سكرين وتواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. راه اليوم الجديده البنات والطوب ديال فاطمه. شكرا بزاف، بارطيجي 70 جروب، الله يكبر بك اختي فاطمه، شكرا جزيلا فاطمه السقلي، شكرا اختي فاطمه الله يكبر بك. هذا البنات قلت لكم 2650 درهم ليا 265 ديال الاورو. اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 71. واش مبروك الله يكبر بك اختي فاتي، شكرا. 91 بس ديوش عليا. كاين هذا 300 درهم ليا 300 و5500 درهم ليا 350 ديال الاورو، 70000 ريال، 3500 درهم. كيجي زوينه البنات ما شاء الله غزال. اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا الف مرحبا. النمره هي ايبانغلي في التحت ديال الشاشه البنات، ديروا لها سكرين وخليوها عندكم. مرحبا الف مرحبا. كاين هذا البنات هو رائع ما شاء الله، رائعه البنات، 2800 درهم اللي هي 280 الاورو. لا سترات ديال السبعه ما عنديش اختي شهد، اختي بشرى، والله الا بغيناكم كلكم تلبسوا، واللي ما عندوش الله يغني الله يسهل عليك. الله منور كلشي فيه غزال ما شاء الله. الله يكبر بك اختي ايمان، منور بك اختي، الله يكبر بك. حبيبه السلام عليكم. جي بارطاجي جو comprends de lier au prix en euros en français combien comment وي لوغو اختي حيدي الصرف باش بغيتي نبقى نقول اون فرونسي نقول لك اون فرونسي ماشي مشكل. هذا 2800 درهم، 2800 درهم ليا 280 اورو، 280 اورو. الصرف خلاص راه كيتحسب الصرف ملي كتصيفطوا تما، راه نتوما كتعرفوا الصرف. 280 اورو 280 الف فرنك، 2800 درهم البنات. خاتم غزال ما شاء الله، الله يسر الامور. مرحبا والف مرحبا. مازال خواتم المارياج، مازال خواتم عاديين، ولكن غندوز لكم شويه هكا شويه هكا شويه هكا باش حتى وحده يبقى فيها الحال. كاين هاد الكريميطه ديال الخريشيشات كلها خميسات ما شاء الله، كتجي غزاله البنات. كريميطه ديال الخميسات كلها خميسات، وفيها السلسله ديال الشوبار، وفيها خميسه في لا فيغميتير ديالها. مرحبا والف مرحبا البنات. هذه كدير 1700 درهم، 1700 درهم. كاين هذه البنات 1700 درهم 170 الاورو، 170 اورو، 170 اورو. كتجي زوينه البنات. شكرا لحبيبه الله يحفظك. حنا راه الاشاره خصنا كل شيء يستافد، كل شيء يشري، كل شيء يشوف. مرحبا الف مرحبا. رشيد هاد المره ديال الخواتم ديال الزواج، وما تنساش الرجال. كاين خواتم ديال الرجال ديال نعطيهم نقرا الرجال بارك عليهم، الذبح حرام عليهم، حنا الرجال الذبح حرام علينا. تحيه متبادله لاختي فاتين الاسفي، شكرا شكرا جزيلا. هذه 1700 درهم، 170 اورو، 170 اورو. كتجي ما شاء الله فنيونه، فيها سلسله شوبار، وفيها خميسه في لا فيغميتير ديالها، شي حاجه كلاس البنات. اللي بغاتها دير لها سكرين وتواصل معايا الواتساب. ومرحبا مرحبا. يلا البنات بغينا نشوفوا ال 2000 ان شاء الله، بغينا نشوفوا 2000. مازال ما شفتش ال 2000 في اللايف ديالي ملي بديت لي لايف. بغينا نشوفوا ال 2000 ان شاء الله باذن الله في اللايف ديالي، بغينا نشوفوا 2000 ان شاء الله. هذه حتى هي البنات 1700 درهم، 1700 درهم البنات. الله يكبر بك اختي حوريه. 1700 درهم ديال البنات، 170 الاورو. فيها 3 موتيف، فيها تريونغل، وفيها خميسه، وفيها الدويره ديال الشوبار. حتى هي 1700 درهم، 1700 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا البنات. 1700 درهم اللي بغاتها البنات. الله يكبر بك اختي داليدا، شكرا جزيلا الله يحفظكم.
الله يخليكم ليا اللايف منور بكم، الا ما كنتوش نتوما راه ما كاين والو. 1700 درهم، 1700 درهم هذا البنات. 170 ديال الاورو. اللي بغاتو 160 اورو، اللي بغاتها دير لها سكرين وتواصل معايا سير واتساب. ومرحبا الف مرحبا. كاينه هذه ديال الريالات هكا زوينه البنات، حتى هذه فنيونه كتجي ما شاء الله غزاله. 130 ديال الاورو، 130 اورو، 1300 درهم. هذه غير 1300 درهم البنات. الله يكبر بك السي عبد الرحمن، شكرا جزيلا، تحيه خاصه لك من نتاج جديده. بغيت لي بغاس انا ندوزهم كاختي وما خليكم معايا. مرحبا والف مرحبا. لي غرام اختي ولي طاي كنعطيهم سير واتساب، تواصلي معايا سير واتساب وكنعطيو الكراماج ولي طاي وكل شيء. هذه البنات 1300 درهم، 1300 ديال الاورو. الله يخليك بغيت نسولك على الخصم ديال اللويزه واش عندك وشحال الثمن؟ لا اختي ما عنديش خصم ديال اللويزه. 1300 درهم هذا البنات، 26000 ريال، 130 ديال الاورو، 130 اورو، 130 اورو كيجي غزاله البنات. اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معايا سير واتساب. ومرحبا الف مرحبا البنات. غنوريكم ديالو السنيسله ديالو ديال العنق حتى هي كتجي رائعه البنات. هي السنيسله ديال العنق ديالو ما شاء الله كتجي فنيونه. حيد هادو عايز باش نديرها تما باش تبان مزيان. حيد هادوك. هذه 1900 درهم، 190 اورو، 190 اورو، 100 1900 درهم البنات كتجي رائعه.